بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم برحمتک فی الصالحین فادخلنا وفی علیین فارفعنا وبکأس من معین من عین سلسبیل فاسقنا ومن الحور العین برحمتک فزوجنا من الولدان المخلدین کأنہم لؤلؤ مکنون فأخدمنا ومن ثمار الجنة ولحوم الطیر فأطعمنا ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فألبسنا وليلة القدر وحج بيتك الحرام وقتلا في سبيلك فوفق لنا وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا وإذا جمعت الأولين والآخرين يوم القيامة فارحمنا وبراءة من النار فاكتبنا لنا وفي جہنم فلا تغلنا وفي عذاب وحوانك فلا تبتلنا ومن الزقوم والزريع فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكتبنا ومن ثياب النار وسرابيل القطران فلا تلسنا ومن كل سوء یا لا الہ الا انت بحق لا الہ الا انت فنجنا۔